هذا فيديو جديد ومعلومه بسيطة اللي كيعرف يديباني راسو. بالنسبة للبوله ديال ال feu rouge اللور، كاينه غير هذيك اللي كتسني، وهذيك اللي كتسني راه عليها مخالفه. ولا درتي البوله حمراء، الا كان عندك ال batterie شوية ضعيف راه كتجر الضو، كينقص عندك الضو لقدام، كيكون ال batterie ضعيف شويه، وتا ديك بوله حمراء كتسخن ال feu rouge اللور، هو غير ديال البلاستيك. صوبنا هاد البوله هادي، هانتوما الراس راه غير ديال البوله حمراء عاديه، كتهرسو كتلقى دوك les cosses، صايبناهم بالسماطي ديال ال LED، ها هما راه كيتباعوا فين ما مشيتي، راه تاخذ الطول اللي بغيتي. كنقطعوهم على حساب القطعات، راه هما هنا راه دايرين لك القطعة هي هنا وهنا، المهم راه باين داكشي. صافي حنا صايبناهم، ها هما جوج درتهم ديال ال veilleuse والثلاثة درتهم ديال ال stop. هادو كيبقاو شاعلين والضو مزيان فيهم، احسن من ديك البوله حمراء. وال stop خلاص درت له هذا باش يجي مفورسي. انت التركيبة ديالها كي كتجي، يعني الا جينا من هنايا راه راكبه عادي، الدويه ديالها عادية بحال البوله الحمراء. ديك البوله الحمراء كتسخن بزاف، حنا درنا هادي حسن كاع. حتى اللي ما لقاش هاد السماطي د ال LED راه ممكن يمشي عند مول ال pièces د الماطر، راه كاينين دوك السميطات صغار 5 دراهم الوحده، يديرهم كما كتشوفوا الاخوان. المهم دابا حنا غنشعلوها، هانتوما الاخوان حنا شاعلينها، راه الضو مجهد كما كتشوفوا. ها ال cache راه غنركبوه، يعني فيه الضو ديال البلاكا والضو ديال كلشي. المهم ها ال cache، انا كنت باغي نديرو معراض شوية ولكن صافي هكا احسن كما كتشوف. هانتوما الاخوان شاعله، انا نضرب ال frein باش تشوف. هانتوما الاخوان بالنسبة لل frein ها هو، شتيه راه مجهد، راه حيت انا شاعل الضو دابا داكشي علاش، هو راه الضو مجهد احسن من البوله الحمراء. وهذا هو الفيديو ديال اليوم وتهلاو.